Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadu Rabbillah khaira maliki musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihil mustakmilina syarafa wa asta'inullaha fi alfiyah maqasidun nahwi biha mahwiyah tuqaribul aqsa bilafdil mujazi wa tabsutul badla biwa'dil munjazi wa taqtadi ridhan bi ghairi sukhti fa'iqatan alfiyatan limuti wa huwa bisakin haizun tafdila mustaujibun sana'iyal jamila wallahu yaqdi bihibatin wafira liwalahu fi darajatil akhirah kalamuna lafdun mufidun kastakim wasmun wa fi'lun summa harfunil kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu wa kilmatun biha kalamun qad yu'ambil jari wa tanwini wa nida wa alwa musnadin lil ismi tamyizun hasal fi tafa'alta wa atat wa yaf'ali wa nuni aqbilan nafilun yanjali siwahumal harfu kal wafi wa lam fi'lun mudari'un yali lam kayasha wa madiyal af'ali bitamis wa simbinuni filal amri in amrun fuhim wal amru illam yakuli nuni mahal fihi huwa sunna musawa hayyal mustaf'ilun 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 wal ismu minhu mu'rabun wa mabni li syabahin minal hurufi mudni ka syabahil wad'i fi ismai jitana wal ma'nawi fi mata wa fi huna wa kaniyabatin anil fi'li bila ta'asurin wa kaf'iqarin usila wa murabul asma'i ma qad salima min syabahil harfi ka ardin wa suma wa fi'lu amrin wa mudin bunya wa arabu mudari'an in ariya min nuni taqidin mubashirin wa min nuni inasin kayaruna mafutin wa kullu harfin mustahiqun lil bina wal asu fil mabni ayyu sakana wa min hudufatin wa dukasin wa dhamka aina amsi haisu wa sakinu kam wa rafa wa nastaj'alan iraba lismin wa filin ahulan ahaba wal
والاسم قد خصيص بالجر كما قد خصيص الفعل بأي يجزم فارق بضم وانصبا فتى وجر كسر كذكر الله عبده يسر والزم بتسكين وغير ما ذكر ينبنه جاء بني أمير فارق بوم وانصبا بالألف واجر بياء ما من الأسماء صف من ذكر صحبة أبانا والفم حيث الميم منه بانا أب أخ أم كذاك وهن ونص في هذا الأخير أصلا وفي أب وتاليه ينظر وقصر من نفسه النشر وشر ذا الإراب أي ضمن لليك جاءه أبيك تدل بالألف ارفع المثنى وكلا إذا بمضمر مضافا مسلا كلتا كذاك اثنان واثنتان كابنين وابنتين يجريان وتنرق في جميع الألف جار ونسب بعد فات قد فارق بوم وبياد وسبي سالم جميع عامر ومذب واشبه وابه عشرون وابه الحيق والأهلون أولو علمون عيريون وأرض شد والسنون وابه ومستحيل قد يرد الضوء عند قوم يضرب وانون مجموع وما به تحقق وقلما بكسر طوال مسنية والمحكب بأسد استعملوه فالنبي وما بتوى ألف قد جمع ينصر في الجري وفي النسب مع كدولة والذي اسما قد جعل كأدعى فيه دائد بالواجر بالفتحة ما لا ينصرف ما لم يدفع يعقوب دارة وجهنا ويفعلان نونا رفعا وتدنا وتسألونا وهد والجسد والنسب سما كالم تقول لتروم مدما واسم متلا من الأسماء ما كالم صور مرتقي مكرما فالأول الإعراب فيه قدر جامع هو والذي قد نسر واسن منقص ونسل ظهر ورفوع وكذا إذا يجر ويقر آخر منه ألف أو ياء فمعتلا ورف الألف فيه غير جسي وأدنى سماك يد يرمي ورفع إيمان بواجب جزم سالسه نتاكي حكما لزما ناكرة قبيل المعسرة أو وقيع ما قد ذكر وغيره معرفة كهمدي واحد وابن والغلام ولدي فأمل لعباد أو قدوري كأنت وسمي بالضمير واتصل منه ما لا يبتدى ولا يلي اختيار أبدا كالياء والكفي من إنجار مقوى الياء ولم سليم ملك وكل نار له البنا يجب ولد مجرى كالأرض منصف للرب ونسي وجار نصر كارب نما إننا لنمنا وألف الواو والنون لما غاب وغيره كقام ولما وبضمير رف ما يستدر كفر وبنا النبي تشكر وتدفعين وانفصال أنه وأنظره لا تشبه وتدسب في انفصال جعل إيايا لا تفريق ليس مشكلة وفي الديار لا يجيء المنفصل إذا تأتى أن يجيء المتصل واصل يفصل أسالي وما أشبه فيكم دور المنما كاد كمثني واتصالا أخطر غير دار انفصالا وقدم الخاص باتصالي وقدم مشيت في انفصالي وفي جهد الرزبة الجفصلا وقدم بالغيب فيه وصلا وقبل نفسي معا في لتزم نون وقيد وليس قد ندم وليتني فشا وليت ندر وملا لك اسفق مغير في البقية واضطرار وقفا مني وعن باد من فسلف وافرة إلى دمي قال وفي قدم قد الحد وأيضا قد في اسم يعين المسمى متقى على المكجافر وخلق وقرن وعدن وليك وشك من وهيلة ومسك واسمنة وكنية ولقب وآخر إن سواه صيبا ويكون مفردين فعدف حسبا وإلى أسبع الذي ردف ومن مقول كقات وأسد وذلك سعاد وأودت وجملة وما بمازل كبدائل غير وهم دمع ربا وشاف الألم ذو الإضافة كعب شمس وأبي كحافة ووضع لباد الأسلس علم كعلم الأصاص الأرض وعم لك أم يد لأقربي وهكذا سعالة لسلبي ومثل براد للمبارك هذا فجر عالم للفجر في ذا المفرد مذاكر أشر في ذوات بتاع على رسالة سر وجلتني للمسان متفي وفي سوى أدين تاج الكتب وفي ولا شل جلب المتقى والمد على ولد المتدق بالكف حمد لا من أمع واللم إقدا لها ممتنعة وفي هنا أشر إلى دان المكان وفي كفصل في الكتب أو بسام مفوع وأنا أو في هنالك انتقال أو إنا موصول أسماء الذي وصلت والجريد المسؤولية لا تثبتي كالمثل أو له العلامة والنون تشهد فلا ملامة والنون بدين ودين شددا عين وتمد بذاك قصدا جمع الذي أولى الذين متقوا وبدوا بالوافر فنتقوا بالذي ولا الذي قد جمع والليك الذين ناس رقوا عواما هم
صائم ذكر وهكذا عند ضي شهر وكالتي أيضا لدى إندات ومضي التي أتى ذوات ومثل بعد ما استفهامي أو من تلقل وفي الكلام وقل يجام بعد وسلاح على ضمير لائك مستمرة وجملة الشيك والذي وسل فيه كمن الذي ابنك في الواصفة صريحة سلة الواقل وبمعرب الأفل قل أي كما وأعرب اسم لم تضاف وصل الفصيحة ضمير الهدف وبعض المعرب مطلق في ذا الهدف أي غير أن يتفي يصل فصل وإن لم يصل فالحصل نسل وأبو يتجل إنسان والبكيل واسل ميل والحد عندهم كثير مجلي في عيد متاسل إن تصاب في العواصف كمن للجهة بعد كحب مع بالواسل وفي دوكا أتقد بعد أمر من دوكا الذي يجرى بما المسؤول جاك أمر بالذي مررت فأبر الحد تعرف أو يلم فقد فأنا متن عرف تقول في نمت وقد زد لازما كلاتي والأنا ولدي ثم لاتي والد الركاب نادر أبدي كاد ودتنا سياق سسري وعبد عالمي عليه دخل لي لم يقد كان عنه نكلا كالفت والعريس والنماني وادر ذوحت أسفياني وقد يسير عالما بالغلبة مودفن مشوق وعلى الغلبة وحتى به تنادي أو ضيف أو جيب بوليه ما قد نادي مبتدأ جد وعادر خبر إن كل زد عادر من قدر وأول مبتدأ وثاني فاعل أنا في أسار ذاني وقسم قسم من النبي قد يجوز له فائز رشد وثاني مبتدأ ودل وصبر إن في سوى إفراد الدين فلسخر ورفع مبتدأ بالامتداء كاد قرب خبر بمبتدأ وخبر جزء المتم الفائدة كالله بر والآيات شيدا ومرة يأتي ويأتي جملة حاوية من الذي صفتها وإذا كلها ما نرتفع بها فانقلابها سوى كفى ومرة جميل فارغ وإن يشتق فوضي ضمير مساكن وأبرزا مطلقا حيث ترى ما ليس منه له مرسلا وأخبر بظرف أو بحرف جر ناوي من كائن أو استقر ولا يقول اسم زمان خبر عن جزء وإن يفيد معبرا ولا يجوز الابتداء بنكرا ما لم تفت عند زيد نمرا وأربط فيكم فما خير لنا ورجل من الكرام عندنا ورفض الخير خير وعمل بر يسير واللباس ما لم يقل والأصل في أخبار أن وقرا وجوز الذي ما إلا ضرر فامنع حين يستوي الجزاني عرفا عرفا عادما بياني كاد يتم فيه كان خبرا أو كسر استماله منشرا أو كان مسدا لذي لم يددا أو لجم صدري كما لمجدا وأنا وإن درهم ولوطر ملتزم به تقدم الخبر كاد إذا عدا عليه مضمر مما به عنه مبينا يبر كاد إذا يستوجب تسويرا كأين من علمته نسويرا وخبر مسؤول قادم أبدا كما لنا إلى اتباع أحمد وعدم يلام جائز كما تأكل زيت بعد ما عندكما وفي جوف كيف زيت كدني فزيت تسمي عنه إذوي وبدل غالبا حضر فرعسنا في نسي يمين تسفر وبدا ومن أي ناس فهو ما كان من كل صارين ومصنع وقبل أن لا يكون خبر عامل يخبره قد ذكر قدر في أعدام مسيح وأدم كبيرا ومن تبليكم وأخبر بسنين أو يشعر عن وحيد فهم شرط شعراء ترفع كان المبتدا اسما والخبر تنسبه ككان سيدا عمر ككان غلبة أضحى أصبح أمسى وصار ليس زال بريحا فاتئا وانفكا وهذه الأربعة لشبه نفس أو لنفس مسبعة ومثل كان دام مسبوقا بما كأعظم دمت مصيبا درهما وغير المادي مثله قد عمل إن كان غير المادي منه استعمل وفي جميعها تواسط الخبر أجز وكل سبقه ذا معد كاد كسب خبر ما نفيها فاجب بها مسروة لدليا ومن سبي خبر ليس سفي وذو تمام ما برافية في وما سوى هناك سر ونسفي فاتها ليس زال دائما كفي ولا يعلم معمول الخبر إلا إذا ضربا أتى أو حرف جر ومنقرشا اسمين وإن وقاموه هما استبن أنهم تنا وقد زاد كان في حشر كما كان
أحصى علم من تقدم ويدفنها ويكون خبر وبدأ ولو كثيرا تسهر وبدأ التوحيد ما أهرت كيف كامل أما أنت بار فترف ومن مضارع لكان مجزم تدور وحاد مدزم إعمال لسعوم بلازمة نعم ما بغن في وترتب سكن وشبح بجار أو دفن كما بأن منيا أجاز علماء ورغمة في بلاكن أو ببل من بد مزد بما سحسها وبدم وليس جاوب الخبر وبدل ونافي كان قد جار في النكر لهم الأسكال الصلاة وقتللة وإن العمل ومللة في شواهر العمل والأقدر في فشا والعسق الكاكن قد وعسى لكن در غير مدرع لهذا الخبر وقلوا كثير عن قد عسى الناس وقد الأمر فيه عكسا وكسار ولكن جعل خبر هما بأن متصلا وأزم الأخ أن مسحر وبدأ شكا دفاع نزر ومثل كذا في الأصال كربا وتر عمد الشروع وجب كأساسي كياد وتوفيق تدعد وأخذ وعليك واستعمل مضارعا يوشك وكتل غير وزاد مشكا بعد عشر الأخ أو شقد يريد غينا بأيفعل أنسان الفكير وجرد عسى أمير ربي هيدف قبلها قد ذكر والفتر الأسرى أجلس بسن من نحو يسند وانتفال فتسكن لي إن أنا ليت لكن لعلك أنا سمالك أنا من عملك إن جدا عالم بأني كفر ولكن لم نعود ذيرني ورأيت كتيب إلا في الذي كانت فيها أو مناظر البدي وهم زين ثالثة مستري مسد وفي سوى تغسري فاسر في النداء وفي بدس لا وحزن لي يمين نكمل أو رقية بقول أو حل محل حل كذوه وعيد يعمل وكسر من بعد فعل علق بالله كلام إنه لتدق بعد إذا فجاءت أقسم لا لما بدأه في وجه الميمات الفجاجة يكرد فينا يخر قول إني أحمد وبدأت الكاس لتشرب الخبر لا مرد إنا وإني لوزر ولا يلد لا ما كن فيها ولا من الأفعال ما كردها وقد لها مع قد إن دالا قسم على الإدام مستفيدا وتصب الوسيط ما هو الخبر والفصل أصنع قبل الخبر ووسم بدي الحروف مدلوه معنى وقد جباب العمل وجائز الركوع كما دفن على منسوبين بعد أن تستقيلا وألقى بإن لكن وأن من دون لدى لعل وكأن وأخذ منا فقال العمل وتلزم الأمر إذا ما تمل وربما سمي عنها إبدا ما نتكون أراده متمدا والفير لم يكن ناسعا فلا تلفي غالبا بإذن مصلى وإذ هو أن الناس مسكا والخبر جملة من بدءا وإن يكن فعلا ولم يكن دعاء ولم يكن تشريفه ممتنعا فالأصل فصل بقطع نفي أو تنفيذ الله وقليل لله وهم وكأن أيضا فنوي منسوبا وثابتا أدروي عمل إنك لله في نكرا مفردا أفكع أو مكرر فانسي بها مضافا أو مضرعا وفردا خبر رفعا وركب بالمفرد فاتحا لا حول ولا قوة وسنع على مرفوعا مصروفا أو مركبا وإن رفض أولا نكشفا ومردنا لمن بنا لفاقا وسبا أبير فتدري وفرما يلي وغير مرد لا تنسب أبير فسدي والأمر إلى تقرر لكما له لمالنا ذي فسنتما وعدل مهمزة استفهامي ما تسعيق دون الاستفهام وشاهد الباب اسقط الخبر إذا المراد مع سكوته ظهر إنسب في القلب جزء ابتداء ولا علمت وجد ظن حسب وزعمت ما عاد حاجة رجع على الغلط وهذا على بالتي نشير أيضا يسب مبتدا وخبر وخص في تعليق والإمر منكم يقول الأمر هم قدس ما كان على بال غير مدي من سوى المال كل ما له سكن وجمزل على بيدها والمد من الشان أو لم تدا فيه منه أما تقدم وتزم ذلك قبل نفي ما وإن ولا مبتداء أقسم كاد والاستفهام دلعنا تمليه لغير ودون وما تأتي أدل واحد متزما والإرار يعني ما لعلم طالب مفعولين من قولنا ما والد السنة بلا دليل سوقط مفعولين أو مفعول وقد تقول إن وللمستفن به ولم يفصل بغير ضرب أو قدر أو عمل وإن بدد فصلت يتمل واضد يقول كدون ملقى عند سليمان كل مسك إلى ثلاثة رأى وعلم عاد إذا صار وعلم وعمل مفعول علمت ملقى لسان وسليس عين حقق وعين ديال واحد بلا همز فلسني به توصل وسن منهما كسال سكسابا وغلب
كل حمد تساواك وسبيكنا بأخبر حدث أبدا كذاك خبر الفاعل الذي كما رفع على زيد مجرد وجهه لمن فتى وابد في الفاعل فإن حرفا وإلى فالضمير تستر وجلد البلا إذا ما أسند الاثنين وجمين كباس شهدا وقل ساعدا وسعيد وفي الغير بعد مسد ويقع الفعيل في الكفر وكامل سلم بجواب من قرأ وأتوا تاني سند للمديد كان يستكى أبد الندى وإنما تزام في المقنل متصل ومفهم تدحري وقل الفاس والحرف كيف ناوية الغدية بنت الوقف والحق مقصد بإلا بدلا كما زكيلا فتاة ابن على والحق يأتي بلا فصل ما ضمير المجاج في شر وقواته مجم سوى سلم من مذكر دائما إذا والحق في المال فتاة تسنو لي أنا فتنجنس به بين والأصل فعيل أن يتصل والأصل فعول أن يفصل وقل في خلاف الأصل وقل المفعول قبل فعل وآخر المفعول إن سرود أو رفعيل غير مناسر وما قيل أو بإن أصر آخر وتسبيك إن قصدها وشأنه خاف ربه مر وشتم مزان نوره سجريان مقبول به عفيني في ملكني لخير نيل قال أول في الإنفان ومتصل في الآخر في مدين كوسل وجعل المطارين وقتها كاين المقبول فيه ينتحى وثانية لية المتوعة الأول يلو بلا نزع وسلسل ذي بهمز واسفيك الأول تعنه كسول واشرع فاسلاس والعين مدون جاكبوا أفنه بالوائل شيخي قلال سلطان أبوام لباق قدرارنا بحبوام لبابع لما ينبغي في كروان قدا وشيفي يجري وقبل من ظرف أو من مصدري أو حرف جر بنيابة علي ولا ينوب بعد هذه الوجد في اللفظ مفعول به وقد يرد وباتفاق قد ينوب سني من باب كسب ما لباسه من في باب دون وأرى من شهر ولا أرى معا إذا قصدها وما سوى نائب مما علق بالرفع نسب له محققا مستفعل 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 إن مضمر اسم سابق فعلا شغل عنه بنسب لفظه أو المحل فسابقا سبه بفعل مضمر حسما وفق لما قد أظهر والنسب حسب إن تلاس بكما يختص في الفعل كإن وحيثما وإن تلاس بكما بالابتداء يختص فرفع التزمه أبدا كاد إذا فعل تلا ما لم يرد ما قبل معمولا لما بعد وجد واحتر اسم قبل فعل طلب وبدا ما إلى أول فعل ولب وبدا عطف بلا فصل على معمول فعل مستقير أولا وإذا المعطوف فعل مبرر به عن صفات فالمخير وارق في غير الذي مر جفا موضع الودى ما لم يبقى مسؤول بحرف جاري أو بإضافة كوصل يجري وسوي في الباب واسم تعمل بالفعل لم يكن مانع حصل وألقة حسيرة بتبعه كألقة بناس الاسم الواقعي علامة الفعل المعد أن تصلها غير مثل به نحو عمل فاسب مفعوله إن لم ينب عن فاعله تدبر الكتب ولزم غير المعد وختم رجوم أفعال السجايا كنهم كاد فلل والمضاعف كسساوى مدد أضافة أو دنسا أو عرض أضاوى المعدل واحد كمده فامتد وعد لزما بحرف جر واحد للمناس للمجر نقلا وفي أن وأن يضرب ما بلزم كعجيد أن يدو الأصل سبق فاعل من كمن من ألبس مجاركم نسل يمن ويلزم الأصل لموجب عروى تربط الأصل حسما فجروى خطفة أجيس لم يترك أحد مسك جوابا عن زر ويدخل نسيبها إن علم وقد يكون حال
طاعته متجمع إن عمل لتضيع في سن عمل قبل فللوحيد منهم العمل والثاني أولى عند أهل البصرة وأحكم حسن وغيرهم تأسرى وعامل مخالف ضمير ما تنزع والتزم تزمك يسنن ويسيئناك وقد بقوا تديا عداك ولا تجمع أول قد ملا بمنمر غير رافع إلى بل حضر الجميع يكون هو الخبر وآخر مني يكون هو الخبر وآخر يكون ضمير خبر لغير من يطابق المفسرون أود ويدن لأخو زيد وأمر أخوين فرها المثل ثم سوى الزمن من لا يفلي كأمن من أمن بمثل أو فيل أو وسم نسيب وقل أصلا لهذا لتخيب توكلا عن يمين أو عدد كاشر شرطين سيرة رشاد وقد ينبو عنهما عليه جلد دخل الجد وفرز جدل ومن توكيد فواحد أبدا وسن وزم غيره وأبدا وعد وعمل المؤكد تناوى في سواه للدليل المتساوى قد حسن معاد بدلا من فيه كان إلا كدلا وعمل تسير كإما من عامل يذاب حيث عن ما قدم قرر ودوحس مرض نائب في الاسم عين استند ومما يكرونه وأكد لنفسه أو غيره فمتداناه له علي ألف غرفة وسنكا لأن تحق صرفا كاد تشبيه بعد جملة كالب كبك أداة عد لا ينصب مفعولا له المصدر إن أبنى تعليلا كجل شكرا وتنوى ومما يعمل فيه متحد وطن وفعيلا وإن شرط فكيد فاجر بالحرف وليس يمتني مع شروطك لزوج تقني وقال يسحب المجرد والأصل مسوب وأشهد لا أقول جنا عن الهجاء ولا طول زمر العداء أرض أو مكان دمنا في بدرتك بما وسجنا فانزل بالوكيء فيه مدركا وإلى فنه مقدر وكل وقت قابل لك وما يقبل المكان إلا مبهمنا والجهد والمقادر وما سيغ من الفيل كما ممر ما وشدق ندامك سنة يقدر فلما في أصله ما فزدما وما يرد فن وغير ظرف فدرة تصرف في العنف وغير تصرف الذي لازم ظرف يتنشبها من الكلم وقد ينوى عن مكارم زلو ودقت ظرف الزمان يسر ينصب طلبها بمفعولا مع فينا بسر والطريق مسرعين من الفيل وشبه سفادا نسكن بالواب في القول رهاب وقد مصفى من أو كيف نصب في القول مدمر بدر رب والعطو يمكن بلا دخن حاب والناس مهنر ندى دخن سوى والناس لم يجز العن يجب أو تكرم ما رعى من سما سنة لما تمام يتصف بدنا في الأو كان في دخيف إسرع ما تصلى وانسما قطع وعند من فيه إن دل وقوى ولناس سابق في نفي قد يأتي ولكن ناس كهوتا ورد وإن فار سابق إلى لما بات يكون كما لو الله لما والغلادة توكيد كلا تنظر في إلى الفتى إلى العلا وإن تكرر لا لتوكيد فما توكيد لتسير بالعن لتفي واحد مما بإلا سسني وليس على اسمي سواه بغني ودون تفرين مع تقدمي نسب جميعكم به وتجمي وانصب بتحير وجيب واحد منها كما لو كان دون زيدي كلم يكون إلى نور إلى علي وهم لفظ حكم الأولي واستفي مدرون بغير مربى بمال مسسا بإلا نسبا ولسوان سوان سواء جعل على الصحيح مال غير جهلا واستسي نسبا بليس وقلا وبعدوا بي يكون بدلا واسم بسبق يكون إذريد وبدا مسبا جرور ويريد واحد جرفاهما أفاني كما هما سبا فلاني وكخل حشا ولا تصحبهما واكل حشا وحشا فقدما الحل وسبوتة المدسكم في فعل كفات مدد وأقره متاكلا مستحقا يغلب ليس مستحقا ويسوق الجمود في شر وفي موت تعول بلا تخلف كافي مدن بكداية بأطلاق رجدا أسدا إكاسا والحل المري فلا تنفتك تنكر أمدا كواتا فزهد ومزر مناكر حليا قومي كسر كبغدا جدن ولا ولم ينخر غالبا دلال إن لم يتأخر أو يخاص خيب من بعد رفل أو مداري كلا يكن العالم لإن مسجلا وسب حلما بحرف جرفت أبا ولم نعوه فقد ورد وعلى جسالا من المضاف لا إلا إذا قضى المضاف عملا أو كان اجتمع له أضيفا أو من رزيه فلا تحيفا والحل من صوت بين صرفا أو صفة أشباهة المصرفة فتجد تقديمه كمسرع دار من مخلصا جددا وعن الهدمين مع نفل الأخور فهو مؤخرا لا يملا كاتل توقع أن وندرنا سعيد مستقير بأجر وأنا
مفردا عن قوم عمر وعن المستجاز نجد والحال فجدي قدا تعدد لمفرد فعلم وغير مفرد وعمل الحديث هذا كدا في نحو الأسى في الأرض مفسدا وإدراك جملة فمضمر عامل ولو دعاء آخر وقد الحديث تجيء جملة كجاز وناظر لا وتتبين في مضارع سعبت سعوى ضمير من الواو والأصوات الواو بعدها المنتدى له المضارع جعلا مفسدا وجملة الحديث وما قدم فيه ومن أمر مضمر عظيما والحل قد يضاف ما في عامل وبل ويضاف ذي الاسم من مبين نكرا ينصب تمييزا بما قد بشر كاشف تطرى وفي جمر ومن ولي عسلا وتمر وبدد وشيم يجر إذا أتتاك منذ من قد مدى ونسبة ما أضيف وجب إن كان بسمير الأرض دابا والخير من أنسبا بأفعال مفضلك أن تعالى مجرى وفتح لمن تضاد عجبا وعساك بأبي بكر أبا والجبر الشيك غير درعدا والخير من كثير نسندبات وعمنا تمييز قاسم تقوى وفي بتصريف نازل سبقوها كغل فجار ويميلا حتى ولا شاهد بأن لا مدمد ربلا مكي ومتى والقف واللعل ومتى بيدعي رسم الدمود وحتى والقف والرب والتا واسم ومنذ وترك ركنون كرمتا لله ورب ومر ومن عمل كوبلا ناس لك ونحو أتابعك بين واتدي في أنتنا بمن قدتي لباد الأسمنا واسدتنا في وشيك فجر ناكرة كمال باقي مفرلي حتى ولا مرويلا ومن قولي في مالي بدلا ولا ملمك وشيبي وفي ذاتي أيضا وتالي الغبي واسد وطفية سبب بوافي وقد يبينان سببا بالبس وعد أو الأسكي ومن ومن وعن بهنك على الإسلا ومعنى في وعن بيعة جوزا على مفبطا وقد المضي أباد وعلى كما على مضي عنه إلى الشافي وكم وافيها تالي القديون وزيدا لتوكيد مرض واسم يسمى كذا وعلى من أجل عليهما من أولى ومن محمود اسماني حيث رفع أو ليرفلا كجيد مدى وإن يجر في مدير فكمنهما وفي الخطور ما نفست بالوابد من وعن وباء جد ما قال عن عمل قد علم وزد بدر فوالكف فكفى وجلهما وجار لم يكفى خذف دبا فجار بدبل والقوى بدل وشاع ظلم الواقع جر ذي سوار بلدا حاتم وبدو يرى مطردا نونا تالil إعراب أو تنوينا مما تضيف ضف كتورسينا وثاني يجر وانوي من أو في إذا لم يصلح إلا ذاك ولا مهدى لما سوى ذلك وخصوص أولا أو عديه تعريف بالذي دلا وإن يشبه المضاف يفعل وصفا فعن تنكيره لا يزال كرب رجنا عديم الأمل مروع القلب قليل الحيال وبالإضافة اسمها رضية وتلك مضض ومعنوية وسؤال بذا المضاف متفرق وسئلت بشان كالجعد شان أو بالذي له أضيف ثاني كزيدني ضريب راس الجاني وقنها في الراس كافد وقاموسا أو جمعا سبيله تبا وربما أساب سال ولا ثالثا كان لحاد المهلا ولا يدف اسم لما به تحت معنى الواو المهمان إذا ورد وعبد الأسماء يضاف أبدا وعبد تقجات الأرض المردى وعبد ما يضاف حسب امتنع إلى اسما ظاهرا حيث أعطاك وضرب ودوى لشعدي وشد إله يدين لفظي وألزم إضافة إلى الجمل حيث وإن ينا ويتم الإفراد وما كإذ من كإذ آد جوزنا وحين جنوب الوالد عظيم ما كإذ أدخيا وأحمر من مسوى في المنيا وأحمر في المهرب عمتدا عارم ربنا فلا يفندا وألزم إذا إضافة إلى جمل أفعال كون إذا دلالي مفيد معرف بلا تفرق أضيف كلتا وكلا وعلى تضيف مفرد معرف أيا وإن أردتها فأضيف أو تزيد وخصوصا بالمعرفة موصولة أيا وبالعكس صفة وإن تشبه أو صفة ما فهم تكون كامل بها الكلام وألزم إضافة
الفجر ونسوة بها عن النذر وأمام فيها قليل ونكل فاسم لقص للسكون يتسلوات بدعا غير ننهد ما لا أردفنا بها المعود ما قبلك غير بعد حسب أولوات والجهاد أيضا وعن الله نسبا إذا ما نكر قبلا ومن بعده وذكر وما يلي المضاف يأتي خلف عنه بردي إذا ما حذف وربما جر الذي أفك ما قد كان قبل حلف ما تقدم لكن شد أن يكون محذف ممثلا لما عليه فنضيف ويلف سليم يقول ولو كحليدا به يتسل في شد أف وإضافة إلى مثل له أضاف ولا خاص من شيء في لمن صف ما قل أضرقا أجيس ولم يأفاس يمين واضرار وجد في أجمل أو بنات أو نداء آخر موتي قليل يسير إذا لم يكن متلا كرام وقدا أو ينكبني وزيد نفذي جميل ويبات فاتحة بي وعظم فيه وهو إما قبل ومن ثم فاسر يهون وألف سلم في المسؤول عنه دليل الكلاب هيا نسل بي في المسار عن كلا عمل مختفى نحو جاردا وما على إن كان في المعان أو ما يحول ما على هو الاسم ما سر عمل وقد جره الذي أضيف لا كامل بنسب أو برافع عمل واجر ما يسمع ما جر ومن روى عن إسرائيل المحل فأحسن كافي اسم فاعل في عملي إن كان مديه بمسجد وهو يصف من أو حفنك أو نبن صفة أو سدا وقيتون كما ذكر رفاع سيف العمل الذي يصف شلات ألف بالمدي وقرئ معلوه فتدي فعل فعل أو فعول في كسر فاعل بديل فيسعد ما له من عملي وفي فاعل قلد وفاعل ومسر المفرد بصوت في الحب والشروط حيث مع بالواسف المال المرفد ولنس ما سواه يهدي واجرا بشتات الذي قد كمدهجين وما لمنات وكرم كرير الاسم فاعلي يضيف مقول بلا تبدل فهو بالسيق وللمقول في معنى كالمطاقفة ونتفي وقل إلى في معنى كمحمود المقاصد الفارق فعل كيس مصدر المعد من ثلاثة كرد وفعل لزيم باب وفعل كفر وكجوان وكشلل وفعل لزيم مثل قعد له فعل بإراد كودا معلم مستوجبا فعل أو فعل فرد أو فعل فعل ذي امتناء كابا وصل الذي قد تقل بالي دوان أو لصاد وشمل سير وسكان الفاعل كسؤال قولة فعالة لفعل كسر وزيد الجزلا وما مخالفا لما مضاف فهنا كسول الورد وقل ثلاثة مكيس مستر كبوت ساتديس وزكي تزكية واسملا إزملا ونجملا نجملا واستعن سعادة سماكم إقامة وغالبا نتلزم وما يلأخير متوقع ما كالوت لسان مما تدحى بها سلوسك استفى ودم ما يرفع في أمثال قدر لما في الأفعال لدن فعل واجل مكيس ثانيا لا ولا فعل فعل والفعل واخبر ممر السماء وعدله وفعل المرد كجلسة وافرة هيئة كجلسة في غير سلاسل تمر وشد في هيئة وفي كفايك سوء اسم فاعل لذا بثلاثة يكون كهدى وقلل في فعل وفاعل غير مدد القياس فاعل آخر فيه أسري ونوشينا وناه أجري وفرع وفاعل بفعل قادم والجميل والفرج والآخر فيه قليل وفعل وبسم الفاعل قد نفعل وزن المضارع اسم فاعل من غير سلاسل المعسر ما قسم سوء الأخير ملقى وادل من زائد وسبق وإن قتل منهما كان كسر صر محول كميس متضر وبسم كل الثلاثي طرزيدا وفعول كعاد بقصد ونبنا عن هدو فاعل أو فتد أو فتن كحيل صفة لسوسين جار فاعل ما تسير به حدوث مفاعل وصول لازم لحدري طريق القلب جميل غيري وعن اسم فاعل المعدل على الحد الذي قد هدى وسمى تمال فيه متنبع قلوز سببية وجبار فبيا وصف جر مع الواد من المسوب ومتصل فيها مضافا أو مجردا ولا تجرم مع السمان من الخلا ومن إضافة لتاليها وما لم يرد الجواز سما بعمل بعد ما تعجب أو تجاب القبر ما ترم ببوات الأفعال سبا أو كما أوفى لنا وعزبه ما واحد منه تعجب به إن كان عند حد ما أنه يدي وافي في الليل كلمة لازم من عود صرف يهوم من عود ما واسم من سلاسل سرفا قبل فرد
تم غير انتفاع وقل وصف يدعي أشلا وقل سالك سبيلا فعلا وأشد الشد أو شبه ما يحرم بدو شروط علما ومثل هذه بقاد يحتسب فقد أخر جره بالبيت فبنذركم لغير مدبر ولا تكس على الذي منه سروا في هذا الباب لا يقدم معمول ووسعه بالزمان وقصه تدار في الأرض أبدا مستمر والخلق في تقطر فعلا غير متصارفين نعم بسبب عن اسمين مبارل أو مضافين لما قارنا كنعمه فالبرما ويفعل مضمر يفسر مميز كنعم قوم مشروع جمتيزين وفاعل الدار فيه خلاف عنه قد استهر ومميز وقيل فاعل في نبي ما يقول بدل ويذكر مسوس بعد مبتدا أو خبر ليس يبدو أبدا وإن قد مشير به كفاك العلم المقتنى والمتفى وجنك بسساء وترفع من بسلسة كنعم مسلا ومسل محبد الخير دواء تمل فقل حبدا وأرد المسوس أي كان لا ترجو بدوا يدعي المسلا ومسيرة الفاتحة فأخجر بالقواد ندم دفام حكى سرسوم المسوي من ولي تعجب أفعل للأديل وبلد بي ومبي لا تعجب الوسل لمعني فيه لا تدرس وأفعل تدرس وأبدا تكفر رضا بمن جرد وإن أمر بضافة جرد ولزم تكفر وأي وحدا واتر أذكر وما لمعرفة أوذفت وجهي عند معرفة هذا إذا نويت ما نويت إن لم تنف وتف ما بكر وإن أكن بجر من سبما فلو تقل أبدا مقدمة كامس من أنت خير ولا داري خير تديم ناس مردا ونفوض ظهير ناس ومتى عاقب في الفا كثير سبتا قال ترى في الناس من رفيقي أو لم يفنوا بناس ديكي يسمع في ربي أسمع والناد وتقد وعاد وبدل فانا تبي مديم مسبب في واسمي أو اسمي ما في تلقى في تاريخي وتكريم علي من الأمر بقوم رما وهو التحيد وتكريم أو سوى وفي لفاظ وقفا ونعسل شك كصوب ودري فاشي كذا ودي ومتسف عنها بجملة منكر وعود يسمع ارتياس فقر وأمنه لا يقع عدد طلبي وإن تفرقوا لحال تنسبي ونعد بمصدر كثير والتزم الإرادة وتفكير ونتخذ واحد إذا تلقى عنك فريق لا إذا تلقى نتمم لي وحيد معنى وعمد التسديد غير استثناء وعين كسر أسمى فقلس مفتكر لذكره النوس بأسماء طابتي يكن معينا في دنيا وما دعاك مريدا وارفع باسمك وضغط مدبرا مبتدا ناسبا يدرى ومن النوت والنذيب كل يسوع وفي نادي أكل في الناس وبعين الاسم كده معك في الطبق المعتدى والزمام بها قل كتاب أعمال سويدا تكون متبعا وقرآن في الشمول وكلا كلتا جميعا في ضمير صلاة واستمر أيضا تكون فعلا من نعم في توكيد مثل بلا وبدأ من أكد بأجمع جمع أجمعين ثم جمع وتنكر وجدي واجمعوا جمعوا أجمعون ثم جمعوا وأي في توكيد من قرب بالوان وحدد الشرط المشمل ونبي مسان وكلا أنفذ فلا وواسع فلا وإذ أكد الضمير متصل بالناس العين فبعد الفاصل عين بطرفه وأكد بما سوى وهو القيد لا يتسمى ومن الأكيد لا يجيم كرر كقولك تجيب وعلى الأرض الضمير متصل إلى مرض الذي يوصل قدره غير ما تصل به جواب كان عمك بلا ومضمر في الذي قد فصل أكيد في كل ضمير تصل على أن يهد بيان أو نسق والغرض لنا بيان وسبقات بيان تابع الشفاء حقيقة الوسيب مكشفا فأو يمكن بفاق الأولي ما من الأولين نتوالي فقد يكونني مناكرين كما يكونني معارفين وصالحين بادلي يدي ربي ورنم يا غلام يمر وانا من شتاب البري وليس يبدال بالمري تعلم حرب المسبرين أكبر ساكا سجود وسناء مسودا فالعد ملاقا بواد ثم فحتى مقافي كشيد ووفا وعصب على ظن فعاسب ولا لكن كلام يدمرون لكن ولا فاتي بوهي سابقا أرأيك في الحكم عم صاحبا وفقا وسجعت فالذي لا يغني ما اسمه كصوف هذا وابني والفضل تأتي بالبصال واسم تأتي بالبصال واسم العاد فما ليس سلاحا استقر أنه سلاح قاتل بها تقف على كل ولا يكون إلى غاية الذي تلا ولم يأتي إسراء تسويا أو همزة على أي مغنية وربما سيطة الهمزة إن كان فالمنى بحرف أو من وابي من غير وابي ما تبلغ فاسم لكم بما قيدت ولا خير بقسم بأوابني وشكوى رب بها يظلمني وربما طابت الوإذا لم يبدني
للازم ودوام صواب الغاز إما سنيا في النوي إمدي وإما نيا وأول لكن نافن أو نهي ولا نيدا أمرا وإثبت تلاواتا لكن بعد ما شبيها تعالى مفرم المعين فتيها وأنقل بلسان حكم الأولي في الحب الإجماد والأمر جلي وإن على ضمير رافي متاسل العاطف وصنز به الضمير متاسل أوفز الموابل فزيارت بنا فشيا مضامع تجد وعود قبض لدى على ضمير قد لازما متولا وليس عندي لازما ولا في النجم النسي صحيح مثبتا والفاظ ضد مع تفاس والواو الألف سوايا فردت في عاد عامل الميزان وبكي مع مولود فن وأنزل تبي واحد بدا نستبي وعد خلفنا على الفيل يسوي وعد ولم يشيد في لا وأحسن سبيل تجد سهلا الدبر المسعود بالهم بلا واسطة والمسمى بدلا مطابق مبادئ الأو ما يشتمل عليه الفاو كما تفي بلوى تغير بزرين وسنصحي فازل ولد في سليم تازل خالدا وقابل يدا وعنها وهو نبل مداوى من ضمير حادل غير لا تبدل يا ما يحاد وانجلا عابدة المدن أو اشتمالا كائنك بها جكستمالا وبدل المضمن الحمد يلي همز كما دعا سعيد وعملي ويبدل كل من الفل كمن يسل يستعين بني عن والد لدنا أو كنيا وأي وكذا يا سمايا والحمد لله ووالي من تيب أو يوغر ولد الجزني فاغر من تبين مقود وما جام سوسن وتعارف فلما وادم في الجنس والمشرين قال ومن يعوك سعدنا وابن المعروف المنادى مردا على الغرب فيه مريدا والمدين وما بنوا قبل داوال المجدي بناء البندا والمرد المنفور والمضافى والشفاء شفعة من خلافا وانا وجد بن مبقعنا منا ويسد لا سعيد لدين وادم لم يالي على ما أو يلينا عالم القدر ما واتنام سمع فرار منا مما لو استقاب ضم بنا وبدر يخص جميع وعلى إلا مع الله وما كل جمل والأزور هم بتبيدي وشجرهم بقريدي تابعة ضمير مضافة على الأرزم رسمك أزيد يحيى ومسور فعبيس وعلى كم مستقل الناس كل وبدل فائق مسوب المرسك وفاقي وجني ورفي تقوى المسوب المرسك يلزم برقي لذات مرفا أيها الذي ورد واسمعين بسوى هذا يرد وهذه شر كائن بسفاء كانتها يفيد مرفا في نفس سلسات أصيان تسلسان وأول سوى جرد صحيح تبياك عند يا وافد الحسن وحد يسمر في يوم يبنى عمر مفر في الدابات أمة رد واسلع من آيتي والطاب ما يخاص بندال من كذا وترد في سبيل سواس يا خباسي والعدل كذا من الثلاثي والشام سبيل الذكور فعل وعلى وجر في شرك لؤي دسس اسم المولاد الخفض باللم مفتوحا كيا المتدوى تعالى في إنكرت يا وفي سوى ذلك بالكسر يا ولم مسوء ساعة وبسالف ومثل ذو تعجب أولي ما للمنى اجعل لمندوب وما نكر لم يندب ولا ما أبهما ويندب الموصول بالذي اشتهر كبير زمزم يلي ومن حفر ومنتهى المندوب سره بالالف مسلوها إن كان مثلها حذف كان كتنوين الذي به كمل من جهان كالأمل وشكل حسبا أوليه مجانسا ليكون الفتح بوامن لبسا ووقف زدها أسات إن تريد وإذا شف المد والهل تزد وقائل مع عبديا وعبدا من في هداية سكون أبدا ترخيما لدف آخر المنادى كيسوع في من دعا سعادا وتبزن مطلقا في كل ما أنس بالهوى الذي قد رخم به حديا وفيه باب لا ترخيم من
ومن هذه الحق ولا إلا رباعية فما فقر علم دون إضافة وإسناد متمم على آخره ذي الذي تلا إن زد لنا ساكنا مكملا أربعة فصاعدا مخلوق في واو ويأتيهما فانك في والعنزة من مركب وقال درخ وجملة وداع نقل وإن ويتباد حال بما حذف قلبك يستمر بما في ألف وجعل إلى تنوي ما تفنما لو كان بالأخير وأتم بما فاقل على في سمود يسام ويسمي على سنفيا والتجل أول فيك مسلما وجمج وجين فيك مسلما والدر الرحم من الدم الذي يسوقنا وأحمد الذي سسكان دائرنا يا كاي الفتى بإذن الدنيا وقد رددون أيدي والكام يمر غربا صوم بدل إياك وشرا ونحو ونصب محذر بما ستار وجبات اعتدالي يسوى ما سوى صرف حيله لا يلزم إلا ما في أو تكرارك جمد وما يتشاري وشدعي يا وإيا وشد وعنز في القصد من وسلمت وكم حذر بلا يجل مغرم في كل باق مسلا معنا وعبل كشاتنا وصوه وزمير وكذا وما بنا خلق آمنا كثر واقره كوي وهي هتنكر والقلب من أسمائه عليك وهكذا دنا كما إليك القدر ويتبلغنا سليني ويمن الخوف ومصدرين ومرمة وبعن من الله وأكرم لذي في العمل وأقم بذكر الذي ينون منها وذرف سواه بين وما بيخذيب ما لا يكل من مشبه في لصوت عن كادر أزدارك يتقبل جميع النوعين فهو وجبل في تقد منه نهي ما كان ليلة فالنواسر ما يواجد يفعل ويفعل هذا طلب الشرط إما تليا أو مستدرك وسمين مستقبل وقل فدما ولم فدل وغير إمام ضوالب جزا وآخر وعاكتب تقد جاوى شنو قبل منقلب بما جاء نسم تحرك وظلما والمطارد فانه الى الالف ويقول في اخر الالف وجل منه رافعا كرليا والربيع كسعيا نسايا واجب من رفيع هذا وفي واو ويشكر المجالس وفينا شيء يهند بالكسر ويقوم سلطة مكيس مسويا ولم في فضل بدل الف لكن شديدة وقت والف والف قبلها مع كتاب لا الى الاناس ولد واجب وفتى لساكن رديف وبدأ فتحة لذلك قلب إذا أدبتها بما من أجل الواسكان عظما وأجل نبات فاتن ألفا وقفا كما تقول فيك فالرفا أصف تنبت أتى مبينا ما نبي يقول اسمع كنا فألف تنيس مطلقا منا صرف لجهواه كيف موقع وزيت فلنا في وسسال من أيضا كتائتا نسبة ووسواسي وواسل أقل مهمة نسم كتاك شلا وعربيا عارض الوسوية كعادل وعارض الاسمية فلا تنويد لقولي مدير في العصر فننصرف مني وعدا وعيال وعفا مصرفة لقد ينال من عوى من بعد ما واسم متبر في لكن وسوى سلاسة وسوى سلاسة كوما من واحد لأربعين فيلما واقل جميل مشفين مفعيلا أو المفعيلا بما إفاتلا وتدل من كالجواري روفا فجر أهله كساري ولشر ميلاد هذا جمعي شاقه لقضوه من منعي وعين بسمية أو بملحي به فنصرف من يحب والعالم صرفه مركبا ترك ومسناه بعد كربا كاد حمزة إلي فلا نتاغ ونواك أسبهانا كاد وأنس بها المتقوى شرط لآدقات متقوى فصل أو كجور أو سفر أو سر ممرؤة نسب ذكر وجل من عديم ذكر سبب وعود لكهن والمنوحة والعجمين والدواتر مع زيد على سلاس صرف لنا كاد كتبت يخص فينا أو قلبك أحمد ويعلى وما يسير عالما بجالب سيدا يحكم فليس يصرف والعالم صرفه يمد لا كاف عن تقييد أو كسو على والعد وتغيب ما لأسهر إيدا في تأيين قوسا يتبر وابن على التصريف عالي على ممنوع نسوى ونذير جسم عند تنبيب واسرفا منكر من كل ما تريب فيه أسر وما يكون منه من قصف فيه وربينا جا جواري يتبي والد رن أو تناسب سريف ظلما والمصروف قد يصرف ارفع ذريعا إذا يجرد من نسل وجازم كتسد وابنا نسبه وكيف تبي أن فغير والذي من غير الفلسف ورفع صحي وتكتاب فمن النفا ومضرب طافة عمل أن على ما أرجع يستحق وسعمل ونصر في إيدا للمصطفى لا إن سهر وفي رباد المصلاة أو قبل اليمين واسف الرفع إيدا إذا الفاتحة القرآن وبين الولام
رجال تزيم إذا ونصيبة وعين لا فعلا مثيرا أبنرا وبدر كان حاتم مرا كان بدأ أو إذا يسوء في موضع حتى أبيرا وفي وفتحت هكذا المرء عن حتى حتى تصور درسا واجرح حال الأمر وعملا به فأنا وامسد المستقبل وابدا فجوابنا في أطلب ما الدنيا وسترها ثم صرفا والقلب إن تفيد وما كان نموذجا وتؤثر جزاء وابدا وإنا في جزمة تنبيهم تسلم والجزاء وأشهد جدنا إن أتطائم قبل لدنا تحول بنا طوال الأمر كان بغير فلا تنسي جوابه وجزمه فلا والفيل فالفائبين وجنسب كان سما إلى ثمانية نصيب وإن أرض خالص في المدير تنسب وأنسى بلا نعم نجيب وأشهد أحب وناس في سوى ما مرمر منه مع نور وبيلا ولم طالبا جسما في الفيا كذا بلا ولما وزمي وما أي البدايا نعين إثما وحسمعنا وحن إثما كائن وقبل أدوات أسمى بنا يدني مشاهد ثم يتزوى جواب سما ومن يلي أو مضارعين قلبي معون خالفين وبدأ من ربك جزاسا ورهم بدأ مضارع وأنواع قسما جواب رجوع شاشا لتويلها رجع وتنظر عائدا وجاء قائدا زيدا لما مكفى والفيل بمد الجزاء يدعي للقاء برغي بتاسس ومن واجس ورسول لبيل مصطفى ومن بجملتين الكفى وشمل عن جواب وظل والعصر وجاتي إن المعنى مهمة بلدة ما إشارة وقسم جواب الآخر تبارا متزوى إلى وليا وقلت وبر فاشر وتقل بلا حذر وربما وجيه بعد وشمي شرط بلد خبر مقدم لوحا شديد مدير ويكل إلا وأمسك فلم نهب بالواية في القصاص في البعيد لكن رأنا بها وقدر واحد مضرئ لها سرفا إلى المدينة أولى يفق فأما كما يكون من شيء وخالد المدير بها وجودا كلفا واحد قول في نسيدا لم يقل معها قل إذا لولا ولم يلزم الابتداء ذنب عندي وجود عقد وفي متى ذنب وهلا ألا الأولياء نفيرا وقد الاسم بفعل مريء لقول ظاهر وقريب ما في العبد عنه بالذي خبر عن الذي متابع المستقر وما سواهما فواسل سلاحا إذا ولا غموض تنوير أخلاق الذي ربه زد مدى دورة زد العنقات المخدى وبالذين والذين والتي أخبر رأيا نفاق التي قبل ظاهر وتعرف لما أخبر عنه هؤلاء قدر ما بعد من عنه بأجنبي أو في منشط فراهم رواه أخبرنا بأعلم بما يكون في الفيل فالتقدم إنسان سلسلة من لألقى سلوك من وقوله بطلوا يكون رفع سلة القلب وغيرها أبين وفصل سالسا بداء كل عشر في عد ما حاده متقر في رجال والمميزة جمعا بربك الذين كاسي ومئة مر الخليل قد يأتي فمئة الرجال بلا سمر دي وعهده واسلان في عشر مركبا بسيطة مع الذكر وفرد تنيس إذا عشر واشل في عن تميم كشر وما غير أحد وعيدا ما مفعل فقصد ولسلسة وتسعة وما بينهم يركبا مقدما وعب عشرة وعشر إثنين لو شاء شاء ذكر والجل غير رافي وارفع بالعلي والقدس زي سواهما أولف ما يزيد التسعين أبي وعيد الأربعين حين وما يزول راكبا بمثل ما يجعشنا فساويهما وعيد بما عدد مرغب يأكل وعاجز ويرب واسم السلي فما فق إلى عشر فاعل فعل واحد بداني سبيت ومتى ذاك فالفاعلا بغير دواعي البدل الذي من دوني توت إليه استباد بيني وعيد رجال الأقوال سماوات وهو جاعل لهما وعين رقم سالسين مرقب رجيب ترك بيني أو فعلا بحالتي ألفي إلى مرقب بما تبيع في وشالسنا بحادي عشر ونبي قبل إسلام كروات بفعيل من أجادت في حالتي قبل ومن ما يسر استفهام كم بمسلما ما يسعسنا كم سبا وعزة جره من مرار ولكم حرف جار نار واستنجر موليا عشر أو يأتي لكم رجال أمر وكاكم غير وكذا ويتصف تليس زني أو بيس تصفيك بأي مال من قل سئل عن يبقى في أو خلا تسير وقليك مال من قل بمن وان وحرم مطلقا وأشبع وقل منني ومنين بدلي الفن بجني وشاكل لدني وقل من قل هذا بدمنا وان وقلت المسان مسكنا والفتاة الواسلين والأليف في مبيس رداد نسوة خليفة وقل من وامنين مسكنا إن كلا جقم النقام
وإن أسفل ثم لا يختلفان جرمان في نذر والعلمة أنه من لمن إن يسمع عاتب بأثر علامة تانيث تاء مخالفة بأسم قدر تركت فائد تقدير بالضمير ونفي مرد بالتشوير ولا تعرف طريقة معرولا أسر المفعل والمثيل كان مثال وما تليه تلقى بذلك شذوذ فيه ومن فعل كالقدير لتبي موصوف وقريب لتتنتهي وعرف تانيث ذات قصر وذل مدينة روس الهوري والاشتيار في مبادئ الأولى يبدي وزنه ربا وطولا ومرق ومزوفان جمع أو مدر أشريفة كشمع وتعبر ثم سبا رادق واعتزام مع الكون وكان مغلق مع سفار وزير هذه استمرار للنبي فلا وفلا سلسله وفعل لا ثم يرفض لا فعل وفعله في اليوم مقولا ومتمعن فعل وقدم تغفي فعل إذا اسم استجاب من قبل رفع سمكن ذا سافا لهذه المعارض أجري سوق القسم في قياس غير كافي المفعول بجميع كافرة مقولة نموت ما ونسام قبل آخر نعرف المد في نذيره حسن بالفهم ترك الذي قبل أبي أمس وسكار أوى وقد أول عدم نذير ذا قسم دامات النار كالفتا وقيدا وقف المديد ورمناه عليه ورسول بخلف أمره آخر مسؤول بسان الوياء كان ثلاثة فتكيا كان الذي أسدون أوفتا والجمل الذي أميل كما تابي ولتبلاد والألف أولها مكان وقف وقف ومكسر آبي وابي سنيا ونوع الغيب كسائر وحياتي ومن أوجه وغير مذكر صاحب ومشهد على نفوس الماضي من المسؤول في جميع الأحاد سنة ما به تكمل والفتاة مشيرا بموت فإن جمته بداء المال قال أنا لها بتسنيا وتائد أنسما تنحيا وسلم عين الثلاث عن الإصبع الفاء بمسجد الإمساك العين مؤنث فتى مختتما بداء أو مجرد وسكن تالي غير فتي أو خافض في العتيق كلا تضرب ومن أعطي على بدر ووالسجد والشذك سجر ونذر أو الضرار غير ما قدمت أو لأناس من دمان مستفعل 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 أفعلة أفعل ثم فعلة ثم أفعال جموع إلا وبعد ذي بكسرة والعنيا في كأرجل والعكس جاء كالسفي لفعل اسما صح عينا أفعل ولرباعي اسما أيضا يجعل إن كان كالعنك وذراع في مد وتأنيس وعد الأحرف وغير ما أفعل فيه المضطرد من ثلاث اسما بأفعال يرد وغالبا أغنهم فعلان في فعل كقولهم سردان في اسم مذكر رباعي بمد ثالث أفعيلة عنه مضطرد والزمه في فاعل أو فعال مصاحبي تضعيف أو إعلال فعل لنحو أحمر وحمراء وفعلة جمعا بنقل يدرى وفعل لاسم رباعي بمد قد زد قبل لام إعلالا فقد ما لم يضاعف في الأعم ذو الألف وفعل جمعا لفعلة عرف ونحو كبرى ولفعلة فعل وقد يجيء جمعه على فعل في نحو رام ذو اضطراد فعل وشعناه كلمة
kamalah fala liwasfin kaqatilin wa zamin wa halikin wa mayitun bihi qamin lifulin isman sohalaman fi ala wal wadu fi fa'alin wa fi'lin qallala wa fu'alun li fa'ilin wa fa'ila wasfaini nahu adilin wa adila wa misluhul fu'alu fi madukira wadani fil mu'ali laman nadara fa'lun wa fa'latun fi'alun lahuma wa qalla fima ainuhu yaminhuma wa fa'alun aidan lahu fi'alu ma lam yakun fi lamihi ilalu aw yakum mud'afan wa mislu fa'ali duta wa fi'lun ma'afulin faqbali wa fi fa'ilin wasfa fa'ilin warad kadaka fi unsahu aidan ittarad wa sya'a fi wasfin ala fa'lana aw unsayaihi aw ala fulana wa misluhu fu'lanatun walzamhu fi nahwi tawilin wa tawilatin tafi wa bi fu'ulin fa'ilun lahu kabid yukhassu ghaliban kadaka yattarid fi fa'lin isman mutlaqan fa fa'al lahu walil fu'ali filanun hasal wa sya'a fi hutin waqa'in ma'ama duhahuma wa qalla fi ghairihima wa fa'lan isman wa fa'ilan wa fa'al ghairu mu'allil aili fulanun syamal wali karimin wa bakhilin fu'ala kadali ma dohahu qad ju'ila wa naba'anhu afila ufil mu'allaman wa mut'afin wa ghairu daka qol qawa'ilun li fa'alin wa fa'ali wa fa'ila ma'anahwi kahili wa haidin wa sahilin wa fa'ila wa syada fil farisi ma'ma masalah wa bi fa'il ajma'an fa'ala wa shibhahu dhatain aw muzala wa bil fa'ali wal fa'ala jumi'a sara'u wal adra'u wal qisas ba'a waj'al fa'ali li ghairi din nasab judida kal kursi tasba'il arab wa bi fa'ali la wa shibihim tiqa fi jam'i ma fawqa salasatir taqa min ghairi ma wa min khumasi juridal akhiran fi bil qiyasi wa rabi'u syabihu bil mazidi qad yudhafu duna ma bihi tamal adad wa zaidal adiru ba'idifhuma lam yakulainan israhu lad khatama wasina watta minka mustad'in azil idbi binal jam'i baqahuma muhil wal mimu awla min siwahu bil baqa wal hamzu wal ya misluhu in sabaqa wal ya alal wa wahdifin jama'ata ma ka haizabunin fawa hukmun hutima wa khayyaru fi zaidai saranda wa kulli ma dhahahu kal alanda fu'ailan ij'al
للثلاثية إذا صغرته نام كدي في قدا فعيل مع فعيل لما فقط جعلي درهم دريهما وما به لمنتهى جمع مسير إلى أمثلة تصوير سر وجائز تعويض يا قبل الطرف إن كان بعد الاسم فيه من حدث وحيد عن القياس كل ما خلف في البابين حكما مسلما لتلبية التصوير من قبل علم تنس أو مادة فرح حدم كذا كما مادة أقل سبق أو مادة شكران وما به التحق والف التانس حيث مدة وتوه منفصلا يعود كذا المجيد آخر للنسب وعجز المدة المراقب وهذا زيادة فلانا من بدء أربع كسفرانا وقدر في صلمة لا على تسمية أو جمع تسهيل جلال والف التانس الوصل متى زاد على أربعة لا يسجد وعند تسوير كبر خير بين حبير وفر والخبير وذل أسل سريا لنا كل فقمة صيب ورمة تصيب وشك في عين ويد واحد بجمع من دامر تسوير علم والف الثاني مجد يجهل ومن قدام الأصل يجهل وكمل المعروف في تسوير ما له غير تيس لسان كما وهي ترحيم لصغير اكتفى بالأشكال أو تبين يقتفى وذكتا تانس ما صغرت من معنس أعرف ثلاثي كثير ما لم يكن بطريق ودلابس كشجر وبقر وخمس وشتت أكون من الأسوان ذر لحقها في مسلسي انكسر وشعور الشهود الأدلة وجمع الفروع من الدعوة يحكي الكرسي زد لي نسب وكرمات لي كسره وجواب مثله من محور جفتا تنس أو مادة لا تثبت وإن تكن تربع جسد سكن وقلبها وانواعها حسن بشبه الملحق والاسم ما له وللعزم قلبي وكما والألف الجائز أربعا أنزل كذلك يرمى خمسا أنزل ورحمة في يا ربي أنا حق من قلب وحسن قلب سلس يعين وعرض القلب فتن وفعل وفعل عين أو مفوافع وكلا في المرمي مرمي وخير في استعمال المرمي وله حي فتسنه يجب فضلها وليكن عنه كل فعلا التسمية في النسب ومزدا في جمع تسمين وجب سلس من نهي طيب حدم وشد طائر مقلا بالعلم وفعلي في فعلة تلزم وفعلي في فعلة حدم والحكم على لم العالية من المثالين بما تأوليا وتمنوا ما كان طويلا وكذا ما كان جليلا والمدي ما دون في النسب ما كان في تسمية له النسب وسط صدري جملة وصدري ما ركب مهزا ولسان تمم إضافة مقلوعة من أواب له تعرف بسني وجب بما سوى هذا سبن الأول ما لم يخاف لا تزكى بالأشهر وتنكر وديل لما منه قدر جوزا إن لم يفرده في جمع تشفيه أو بتسمية وأمر مجبور بأبي توفيه وبأخ مختنب بنتا علم يونس وفحفظتا وضع في الثانية من سناه سنيد للكلا ولائي وآيات تاشية المفاعل وجبره وقصعده الجسم والوحيدات تنسب للجامع إلى المشابه واحدا الواقع وما فاعل وفعل فعل كنسب الأفعال يفاق بالغير ما أسمده مقرر على الذي ينقل من الدوس والتنادي صرفات ذلك وغرب الواقربة باتفاق قد لوقف في سوى راري سنة غير القد في الماري وأشهد إذا منورا نصف على خلق الباقين المؤكد وهب يرمى مسيد أمين ما ينصب أولا مسك البالما وغل بالتنميك العسيم في نبي مرين لوس مرد اليكتفي وغير هذا نسم المحرك سكن أو كن رأي متحرك أشم من دومة أكون عفام ليس همزا أو على إنكفا معرقا وحرقا لنكلا لسكين تائبون أيوتنا ونقفاسين نسب المنبوس لا يرهو بسري مقبنا قولا ونقلي وجنة لربم دني وتغفر المعبوس ليس يمتني لم يكن في سكين صحاب مسلم وقال في جميع تسمين رماد وغير جيب عسل كما وقتها ساتعال في للمعاد في آخر كاد من سأل وليس حتما في سوى مكاعي أو رأي مزوما ورأي ما رأى وقت استيقظي جرات ذيب أولها وأولها إلا كيف وليس حتما في سوى من خوفت بسم قولي كثير أمامك ورسد الله يجري كل ما حرك ذلك من لازما وأسماء بغير ذلك بناء لما شجع في المتبستوسنا وربما عودي على الوصل ما للك نسر وفشم دادما أعرف المدل من يفيد رب أمنا الواقع من الأخلاق المسجد العشد جمال ما تلي حتى نسينا عادما وغدا بعد معين في اليوم يعود إلى في الرقمة خوفة كتكتا لليل والمسروط في البحر وما عقجبها الكتر ما
يلي كسر أو يلي داليا كسر أرسل قد ولي كسر كسر هذا الكسر يوان قدر ما كان يمين لم يشر قام إسرائيل يكون مترام كسر أو يا وقد تكون رأي كلام ما يكون بدل متصل أو تدعى في العافية بين فصل كذا إذا كنت ممر يم كسر أو يسكن إسرائيل كسر باعني وأم مستعلم رأي داكم كسر روكا ولمن أسبو ولا تميل سبب من يكسر والكم قد يجيب ما يم كسر وقد مالو لتنسب بلا تعسبه قائمة واتلا ولا تميل ما لم نسمع كنا سماعين غيره وغيرنا والملك مبلغ كسر ويبيت طرف مثال العيسى يلقى القلب قد الذي تاليها تليس في وقت إذا ما بلغ وعالي في الأرض وشيطوه من سفي بري وما سواه ما كتسبين حالي ولا سألنا من ثلاثين يرى قبل تسريف سوى مويرا ومتحس من خمس تجردا ويسد فيه وما سمن عدا وخير آخر ثلاثة ودوم سوى تسكن سنه تاهم وفيول الأمين والعسو يكل بفهم تاسس في البيت معين وطعم ثم وسل سنية من في الثلاثي وزن واد من أملها وعرض من جردا ويسد فيه وما سدان عدا رسم مجرد كيف على وفيل وفلل وقول وما في حال فلل وإن على فما فعل لها وفعل لله كذب عليل وفلل وما خير لزيد من سنتما وحق إليا الجفاس والذي ليس مزايد مثل تحديد بالمفعول القبيل الوصول في وزن وزايد بلده كبير وضعيف اللهم إذا سنبكي كري جعفر وهو المستكي وأيك زايد دفع أصلي وجله في الرسم للأصل وقم بتأصيله بسمسمي ونوي والحب كلام لمي فالف حاصر من أصلين صعب زائد بغير ماين ويهدى والوغي لم يقع كما هما في يوين ووعوع وكذا هنزل من مسابق وسلسة تأصير تحقق وكذا هنزل آخر مدى عليك أسر من حرفين الأبغاد ورم الآخر كلمتي وفينا بوطن فارن أصلة في وتوكيل لا نسل الأسوار آمنا بالاستيقال والمطوع ولا هو أفهم كلمة ولم ترى ولم في الإشارة الإنسان ومن زيادة كثير قيد سباسل تبين حجر كحادثة تلوث همز سبيل لا يسكت إلى إذا ابتدي به أستسكت وولدي للمدين دواء على أسر من أربعة أو الجلال والأمر والمهجر من وكذا أمر سلاسي كشوذ وانفدا وبسم إسكين من سمي وسن وامري الوطن سنتبي وابن همز أكل يبدل وطن بالاستيلام يسأل أرض الإبدال هذا الموتيا فاعتل الهمزة من وبن ويا آخر الإسراء عليك سيدا وفي فاعل ما هو علاجا لكم في قرآن سيدا سالسا بواحد حمد الرافي مثلك القرآن كلك ساقي الليل كان فامد مفاعيل لك جميع أيها وهو الهمزة في ما هو إلا مرتي مثلي راتب جريب ومن همزا أول روين رتبة غير الشرك وفي الأسد ومن الدرسان الهمزين من كلمة هي سنكا سوى من يفتح إسراء من قدر كل قرآن ويا أهل سنة جميع قل تبس مدنا فتل وما يضم ونحسن ما لك منادون أتب فلك يا أهل لك جواء ونوه وجه في سليء ويا نكلم ألف نصرا لا أو يا تسير في إلى خلاص في آخر أو قبل تنميس أو زيادة طيفة لتجعل أو في مدر مختليا وفيها من صغير ولبن أو الحوال قدم للعين إلى وسكن فكم إلى الإغلال في حيث عن وسعه في عالم رفيع في عالم الجن والإغلال والخلق يلقاه الله نعم فلك ينقلق كمطياني يدعم ووجه كدر واغن بلد من ألف ويكموكين بلا العرض ويسأل النادم بدن كما يقرب عند جميع يما هو نسبه من القيامة وفي الأمام في رحم ربك كالعباد من رمك مقدرة كالإذا كسب وعد سير وإن كن عين رفل واسفا فتكبر وجهنا يرفا إلى مفارق نتبه الغدار عند التقوى ولبجد القدر في أسجاء لنقل واسفا وقل قصوى نذر يخفى يسوي السابق بنوب ويا وتسلى وعمل العارية فيا نروى وقنا مدرما وشد موطن غير مقدوسما بنوب أولياء بذلك أسير على مالك بدأ من متصل وإكاغا وإن سكنك إلى الغير لم يغيرك إلى الوادي سكن غير ألف يعين تشير في أخوات لمصاعين مفاعل مفاعل دفع كاهيا وعمل ويكن فعل من افتعل وعن واو سلم ولم تعل وإن حرفين دليل الوسط سوى أول وعد رجعين وإن ما آخر وزيد ما يخرج اسم واجب يسمع وقرب أقلب لمن ينا إذا كان مساكا كما بدم بلا سكن صوحا كل طريق من جل آدم على بالكاء لم يكن في لا تأكيد ولا تلغى وبلا الملك لا فرس في غير بدل الاسم ضرب عن وفي واسم وفعل سمع كمفعالي والفعل فعل وسفعالي أجل ذلك ظل وتجمع والواحد هذه لم يكن مع رب والإفعال من حفظ ومن المقول بعيد ومن أو أبيه وغسل بان ذا تسير الواو يبدو الأشهر وصوت المقول من أبي أداء وعليه لا تتعرف أسدا فلقد الواجه تقول من دواب لا ما
الأبرة واشتكي بالهج نحوك لا تطقي عالم ركائز ومتبكي بدنا واستل وتكتل البكي فأمر أو مضري بك وعديد وفي قاعدة لك الطرف وحد همزي أفعل استمر في مضارع وبنية متصرف قلت وضلت في ظل استعملا وقنا في قررنا وقنا نوكلا mustaf'ilun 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 awalami slaini muharrakaini fi kilmatina gimla kamisli sufafi Sin walaka susobi walaka haylalin wasyadda fi alil wa nahwihi fakum binaklin fakubil wa jam'ihi uni tuqat kama